بكثرة الملل اللي جاني في الدار، اجي نحاربوه. لبست السبرديله ديالي وانا نخرج من داري، ومن بعد طرقت عشيري الدرقاوي. الدرقاوي، قول لهم البلاصة اللي غادي نمشيو نحاربوا فيها الملل. لا لا، خليها لهم مفاجأة. صافي، من خاطرك. صافي خويا. سير على الله. وفي طريقي ديما كنلقى ملاعب ديال الكره. كنت الاخوان على حرارة كاينه في مدينة بني ملال. واو، واخيرا الاخوان حققت الحلم ديالي وجيت لواحد البلاصة اللي ما يمكنش. المهم الاخوان، انا جيت لسيدي بوكركور. الا بغيت تحارب الملل جي لسيدي بوكركور. راهو هاد سيدي بوكركور راه كاين في جنابو حديقة واعره، وهنايا كاين واحد السناك. الطريق vraiment زوين. سيدي بوكركور والله الا رائع برا. المهم الاخوان، راه دويت معاهم، قلت لهم تلقوا الماء، والحمد لله تلقوا الماء لسيدي بوكركور. وانتم كما تشوفوا الاخوان، ها هو سيدي بوكركور الاخوان. والله تنافوره ناضيه. 17 عام الاخوان وانا في بني ملال وما كنتش عارف كاع سيدي بوكركور، حتى لواحد النهار لقيت خالي لايح فيديو اللي هو السيمو ساسوكي وتيدوي على سيدي بوكركور، تما وانا نعرف سيدي بوكركور عادي.